السلام عليكم يا احلى متابعين، مرحبا بكم في القناة. اليوم غادي نقدم لكم حلقة مشوقة ومليئة بالاحداث من مسلسلنا الرائع سلامات ابو البنات، الجزء الثاني قبل عرضه على MBC 5. بداية الحلقة مع امال وسفيان مبارك المختار كيتغداو. امال غادي تشكر طياب امينه، غادي يعجبها بزاف، غايقول ليها المختار انتي ما كنتيش كتاكلي بطاطا قصبيه، دابا وليتي كتاكليها، مالكي اشنو وقع لك؟ غادي نقز عليهم برك، غايقول لهم في هاد الوقيته كتولي اي حاجة اللي ما كانتش كتحملها غتولي كتبغيها. عرفتي علاش؟ لحقاش غادي قاطعو سفيان، غايقول ليه لحقاش الوالدة اي حاجة طيباتها كتاكلها امال. قاطعوا باش ما يقولش المختار على الحمل ديال امال ويفرشهم قدامه. غايقول لهم المختار حتى توريه بنتي كتحماق عليها، ولكن مسكينه تحرمات منها على قبل ختها. غتقول ليه امال لا ابابا راه ماشي انا اللي ما كنحملهاش، نسرين اللي ما كتحملهاش. غايقول ليه سفيان بحال امال بحال نسرين. غايقول ليه المختار لا بنتي توريه مسكينه كتسمح في راسها، وشوف هاد الزهر اللي عندها، مصيبة مورا مصيبة ومشكل مورا مشكل، ما عندها زهر مسكينه. وغادي ينوض مقلق. سفيان غادي يقول لخالو واش من نيتك حنا مخبيين على السيد وانت باغي تفضحنا؟ غايقول ليه كنت غادي نكحلها ما رديتش البال، والله الا نسيت، مصاب غير امال ما تقلقش مني. غتقول ليه امال ماشي مشكل. اخيرا لطيفة غادي تقنع توريه باش تخرج معها السوق تقدى. غتجي عندهم وحده من بنات الجارات فضوليه، غتقول ليها لطيفة ما تطوليش معها الهضرة. غتعيط ليها غتقول ليها علاش ما كتجاوبينيش، كنعيط لك وما كتجاوبينيش. لطيفة غتقول ليها حنا راه كنا مشغولين كنوجدوا للسابع. غتقول توريه السابع؟ غادي تدور فيها لطيفة غتقول ليها اش كاين مالكي الله ينعل الشيطان، البنت يلاه تزوجات وكتفايلي عليها بالسابع، السابع ديال اختها نسرين. غتقول ليها بنت الجيران خالتي انا اللي مكلخه ودماغي دائما كيمشي بعيد، نسرين اللي كانت حامله راه شفتها في العرس. غتقول ليها ايه ايوا قاد لسانك ومرحبا بيك، قوليها لماماك دابا نعيط ليها. غتقول ليها راه قالتها ليا ماما غادي نجي انا وياها. لطيفة غتعصب وغتقول لها ومنين فراسك انتي وماماك اش هاد الفعيل، واش هاد قلة الاداب وقلة الترابي، بناقص ما تجيش. توريه غتقول لها صافي اماما، وغتقول لبنت جارتهم هادشي علاش ما كنجاوبكش في التليفون حيت انتي فطوليه. غتقول لها انا بغيتك غير تعاودي ليا صاحبتي كي دايرة مع الزواج وكي داير راجلك. توريه غتقول لها سيري قضي لك شي شغل الا كان كيتسناك. سفيان غادي يمشي عند المختار اللي ما كملش الماكلة، همو كله مع توريه والمشاكل ديالها. غايقول ليه سفيان المشكل ديال توريه غير دايز، غادي يبقى غير تعاويد. غايقول ليه المختار ان شاء الله، وغادي يعيط لتوريه غايقول ليها فينك؟ غتقول ليه انا في السوق كنتقداو على ود الذبيحة ديال نسرين. غايقول ليها هكا نبغيك بنتي ما تبقايش غير ساده على راسك ومغبونه. عاد المختار غادي ترجع فيه الروح شوية فاش عرف بان توريه خرجت تفوج شوية. عصام غادي يتصل بتوريه كان في l'hôpital، غايقول ليها بغيت نقول لك شكرا حيت عاونتينا نقدتي لحياتي عمرني ما نساها ليك. غتقول ليه توريه ماشي مشكل، المهم هو يكون كل شيء بخير، واش امي رحمه لاباس عليها؟ غايقول ليها لاباس كل شيء مزيان. غتسولو واش صحتها مزيانه؟ غيقول ليها لاباس ما وقعت ليها حتى شي مشكل، ما عندك علاش تخافي، امي لالا عزيزه عليا وحتى حنا كنخافوا عليها. توريه بغيت نقول لك سمحي لي على داكشي اللي وقع لعمر، حيت داك النهار ما عرفتش كيفاش حتى وصلنا لدوك المشاكل، داوه البوليس غير باش يديروا معاه التحقيق وراه غادي يخرج دغيا من الحبس ماشي شي حاجة. غتقول ليه كيفاش الحبس وغتقطع معاه الاتصال. غتمشي عند لطيفة غتقول لها ماما واش عمر في الحبس؟ غتقول لها فراسي يا بنتي يلاه قالها ليا باباك ما بغيتش نبرزطك. غتقول لها ماما كتخبيو عليا. لطيفة غتقول لها كنخبيو عليك حيت انت يا بنتي اي خبر كيعصبك، وصافي يا بنتي حنا بغينا نوجدوا للسابع لختك خاصنا نكونوا ناشطين، عافاك يا بنتي اصلا راه غير مشكل عائلي دغيا غادي تحل. زينب غادي تجي عند عصام في l'hôpital، غتسولو كيفاش بقى، غيقول لها الحمد لله، غيقول لها كيف دايرة امي لاله، غتقول ليه مزيان، كنوجدوا ليها بيت في الفيلا باش ما يخصها والو. غيقول ليها وشنو بابا غادي يرجعها لعمر؟ غتقول ليه impossible، انت كتعرف عمي كيفاش كيخمم، ما يمكنش مورا هادشي كله يرجع ليه بسهولة. غيقول ليها زينب سمحي ليا كتعذبي معايا. غتقول ليه الا كنت انا مريضه غادي نقول لك سمح ليا. غيقول ليها بغيت نسولك واحد الحاجة ولكن جاوبيني بصراحة، واش بغيتينا نطلقوا؟ خاصك تعرفي انا كنبغيك بزاف وبغيتك تكوني مرتاحة، وإلا كان الطلاق غادي يخليك تكوني مزيانه في حياتك ما عنديش مشكل. شوية عصام غادي تبدل التعامل ديالو من ظريف المعصب وغادي يشدها من وجهها، غيقول ليها اللي خاصك تعرفي باللي الا طلقنا ما غاديش نعرف اشنو غندير في راسي اولا اشنو غادي ندير فيك، انا ما كنتصورش حياتي بلا بيك، ما غنتخايلهاش، واش بصح باغا تطلق مني؟ ما بغيتيش ياك؟ زينب غادي تحرك له راسها بلا، غيقول ليها كنبغيك. انتقلوا عند امال، غتقول سفيان لبس الحوايج تغطى مزيان وكل مزيان. غيقول ليها واش اول مرة غادي نخرج للبحر؟ غادي يجي المختار غيقول ليه تهلا في راسك وبشويه عليك. غتقول ليه امال تهلا في راسك، انت كتعرف بانني كنخاف عليك وما كنتيقش في البحر. امينه حتى هي غادي تجي عند سفيان وغتجيب ليهم الماكلة باش يديروا ال goûter، وغتقول ليه تهلا في راسك ولدي. غيقول ليها كلشي كيخاف عليا. غتقول ليه وعلى شحال عندنا من سفيان. المختار غادي يجي عندها وغيشكرها على الطاجين. مبارك غادي يقول سفيان يلا خاصنا نمشيو. امينه حتى هي غادي تشكر المختار لانه تهلا في سفيان ودخلو لدارو، تهلا فيه ودخلو جوجو بنتو. غادي تمشاو وهما كيهضروا. غنشوفوا بان الكامل غادي يكون تابع امينه، وصل حدا الباركو وجاب معاه واحد خدام عنده، غيقول ليه انا بغيت عينيك على الباركو وبغيت نعرف معاش كيدخل ومعاش كيخرج وكاع الناس اللي خدامين فيه اشنو كيديروا، وحتى داك سفيان. غيقول ليه غير كون هاني الشاف. غيمشي وغيقول كامل وهو كيشوف الباركو وجبتو عليكم النحل الكامل هذا ومن لا يعرفه. عمر اخيرا غادي يخرج من الحبس، غادي يمشي للدار فين كانت جده رحمه عايش معاها. غادي يدخل للدار، غيبقى يشوف فيها المراة اللي كانت مقابلها، غتسول فيه وعلى امي رحمه. عمر كان مهموم ومقلق، غيقول ليها غير سيري ما فيا ما ناكل ما والو، غير سيري وسدي الباب موراك. وغادي يمشي لبلاصه جداه اللي توحشها وما عارف عليها حتى شي خبار، غيبقى كيشم في الحوايج ديالها. غادي يعيط الراضي غيقول ليه انا عيطت ليك غير باش نقول لك راني خرجت وبانك كاع ما خلعتيني، وبغيت نقول لك انني غادي نجيب جداتي للدار وإلا تعرضتي ليا في طريقي غادي نقتلك. انتقلوا عند لطيفة وبناتها ومعاهم حتى توريه والعائلة ورقية حتى هي. مشاو الحمام على التقاليد المغربية، غيديو نسرين الحمام ديال السبوع. غتقول لهم رقيه الله على تحمحيمه فعلى تركه، جاب الله قلتي ليا باش نجي معاكم ما ندمتش. غتقول ليها لطيفة انا غير تبعيني ما غاديش تندمي، غير نسي عليا الريجيم والطبيب ونديو على التقاليد، انا نبرعك هالحمام هالبسطيله هالدجاج والرفيسه. رقيه غتقول لها غير تحمل امال وتولد وانا معاكم. امال غتقول لهم الا خلاوني نولد. نسرين غتقول ليها هي حامله حسيت بها. امال غتقول لهم صافي يا ماما خلي كلشي يعرف. غتقول لها توريه واش من نيتك؟ غتقول لها صافي يا توريه. لطيفة غادي توصيهم باش حتى شي واحد ما يقولها المختار. غتقول ليها نفرحوا بختك هي الاولى ويحل الله. وغتقول الهواريات يغنيو، كلشي غادي يكون فرحان وكيغني وكيشطح، حتى المختار غادي نشوفوه كيوجد راسو للسبوع، ونسرين غادي يخرجوها من الحمام بالغنا والصلاة والسلام. تقاليد مغربية غادي يبقاو يغنيو حتى للدار وكلشي غادي يكون فرحان. المختار غادي يطلع الحولي اللي شراه، ولطيفة غادي تكون كتفرق الحلوى هي وامينه على الجيران. المختار غادي يضحك مع يوسف وغيقول ليه عقلتي نهار جيتي باش تخطب وجريت عليك، وغيقول ليه يلا زيد باش تذبح. غيقول ليه لا عمي انا ما عنديش مع داكشي ديال الذبيحة. غيقول ليه وشكون غادي يذبح؟ انت هو بات البنت. رقيه والغالي غيقولوا ليه غير تكلف انت، هو راه ما عندوش مع هادشي. وغادي جر يوسف غيقول ليه تهلا في نسرين ونادين. غادي نشوفوا الاحتفال بالسبوع باقي كاين، كلشي فرحان وكلشي فرحان بنسرين وكيغني. نسرين غادي تمشي تلبس هي وخواتاتها وغادي تدخل وهي هازه نادين وكلشي محتفل معاها وفرحان. نسرين غادي دير الحنة الحولي والمختار غادي يذبح. امال غادي تكون كتعيط لسفيان اللي ما كانش كيجاوبها. غتجي عندها لطيفة غتقول لها مالكي. امال غتقول لها سفيان ما كيجاوبنيش، التليفون ما خدامش، كان خاصو يجي قبل الفجر. غتقول لها ايوا عاودي عيطي ليه. غتجي امينه غتقول لها مالكي، غتقول لها خالتي سفيان وعمي خفت عليهم لا تكون طرية ليهم شي حاجة. امينه غتقول لها الصيده هادي يا بنتي، منين كيكون الحوت موجود راه كيدخلوا بكري. غتقول لها لطيفة خالتك عندها الحق. غتقول لها امينه راه خدمتو هاديك، انت عارفه بان سفيان خدمته اهم حاجة في حياته، غير تاحي ما غادي يكون عنده والو، انت كتزيدي فيه شوية. امال غادي تعصب وغتقول لها سمحي لي يا اخالتي، ماشي انت اللي غتوريني كيفاش نخاف على راجلي، ما ديريهاش مني قلة الصواب، انت اصلا ما كنتيش في حياته باش تخافي عليه، ما حضرتي لا في فرحو لا في قرحو، وانت غادي توريني كيفاش نخاف عليه، انت يلا عاد جيتي البارح. لطيفة ما غاديش يعجبها الحال، ما غاديش يعجبها التصرف ديال بنتها امال، وغتبع امينه اللي غتقلق. غتقول لي عافاك اختي امينه ما ديش عليها، انت عارفه بان امال خضرة في هضرتها. غتقول ليها امينه ماشي مشكل، الله يخلي لك بنياتك، انا غادي نمشي ارتاح شوية، وغتمشي وهي مقلقة. لطيفة غادي ترجع عند امال، غتخاصم عليها وعلى التصرف اللي دارت مع امينه. غادي يجي المختار غادي يسولهم اشنو واقع، غادي تعاود له لطيفة غتقول ليه بان راه بنتك تصرفات واحد التصرف خايب مع عدوزتها. وغادي يقول لها المختار بنتي امال دابا يجاوبك وان شاء الله راه ما يوقع والو، دابا يرجع وما يكون غير الخير. غتقول ليه لطيفة هادشي اللي قدرك عليه الله. غتجي عندهم توريه غتقول لماما راه كلشي كيسول عليك. غادي تمشي لطيفة مقلقة. المختار غادي يقول امال بنتي عرفتك كتخافي على سفيان، ولكن ماشي تقلقي مو وتقلي عليها الاحترام وتخسري مو كيف ما كان الحال. هذيك مو كانت قريبه من مو، كانت بعيدة من مو، داكشي بيناتهم. شوفي نقول لك بنتي واحد النصيحة مني خديها، عدوزتك منين تجي عندك قولي ليها مرحبا، ومنين تبغي تمشي قولي ليها ما يطولش غيابك. هادو هما بنات الناس اللي كنعرف. غتقول ليه بابا سمح ليا والله ما عرفت اشنو كنقول منين كنكون مقلقة. غيقول لها عرفت بنتي وعرفت قلبك، كون كانت ديك الجنيه ديال نسرين كون شديتها من ودنيها من لهنا. وغادي يبقى يضحكوا، غيعنقها وغادي يمشي. وغادي نشوفوا بان امال غادي تعاود تعيط لسفيان لانها باقا مشطونه عليه. كان هذا اخر مشهد من حلقة اليوم، كنتمنى ينال اعجابكم ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقة القادمة. ما تنساوش ديروا j'aime الى عجبكم الفيديو، وكذلك تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقات القادمة.